السلام عليكم الاخوان، دينا مع الصحه، لاباس عليكم؟ كلشي هو هذاك زازلول. سو في هذا الفيديو غادي نديرو البوان ما بين لي بوان فور و لي بوان فيبل ديال موتور كبير وموتور صغير. كيف عارفين كاملين لاشين ديجا على اساس استوار ديال الموتور. سو اللي جداد غادي نقول لهم باللي بديت بموتور صغير فينيكس 50 وما كنت عارف التازفته، ومع الوقت تعلمنا شحال من حاجه، ولكن باقي ما عارفينش بزاف ديال الحوايج واحد اخرين. سو باش نكونوا بغاف اوبجيكتيف في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على واش تقدر تساير مع موتور كبير، اشنو اللي تيتبدل فيه، شنو اللي مزيان شنو ما مزيانش، شنو خاص يتبدل شنو تبدل. المهم غنحاولوا نشوفوا الماكسيموم دو دوني. باش غادي نبداو موتور صغير. موتور صغير لي بوين فور ديالو سي كو اول بوين فور وهو المانتينونس كونسوماسيون، و سي سورتو المانتينونس وكونسوماسيون ووسط المدينه. هاد لي بوين هادو ما كاينينش في الموتور كبير. سو الدراري اللي باغيين يدوزو من الموتور صغير للموتور كبير ماشي ضروري يكونوا عندك فلوس باش تشريه. هما الاولانيين هادي ضروري غاليين بزاف يعني موتور نقي ومزيان تيبدا من 40,000 50,000 درهم، وموتور صغير الثمن ديالو سي نقي اوكازيون تاخدو واحد 8000 7000 بحال هكا. هاد لي بوين هادو ما كاينينش في موتور كبير. المانتينونس ديالهم ماشي المانتينونس ديالهم ماشي بحال والبياس خصكم فريمون ميزانيه وقاد تساير مع موتور كبير. ستادير ما بقاتش نشريه وصافي انا شريت موتور باش تيصنقع هذا زحام. ما بقاتش تشري موتور انت شريتيه ولكن واش قاد عليه، سيتادير تخسر هذيك شي بياس. راه ما بقاتش ديباني بموتور صغير 20 درهم 30 درهم انت صوبتي البريكول ديالك، غتولي اي بياسه خصك تزيد زيرو على اليمين. سيتادير كنتي تصوبها ب 20 درهم في موتور صغير غادي تقام لك 200 درهم في موتور كبير. فيدونج كنتي تصوبو ب 50 درهم في موتور صغير غادي يولي لك بواحد 200 درهم في موتور كبير. الفيلتر المهم تيتزاد سي بوكو بلو كومبليكي، والميزانيه خص تكون عندك. سيما الا كنتي مقاتل باش تشري موتور وما قادرش تدور به، سيتادير تكون قادر على المانتينونس ديالو على الكونسوماسيون ديالو، حيت الا كنتي تستعملو كل نهار في الشهر راه غادي يخصك واحد 500 حتى 600 درهم ديال ليسونس. الا ما كانش عندك هاد القادر على هادشي 500 600 نهضر لكم غير اسونس، ما تخسر لك والو، ما بغيتي تبدل والو، خاصك هاد 500 600. عاد بغيتي تزيد كل شهر تزيد تبدل اكسسوار، تخسر لك شي حاجه بغيتي تقادها، ضروري من لي فوفخي في الموتور ضروري تخسر لك شي حاجه، ضروري خاصك تبدل شي حاجه. المهم هذا هو الموتور عزيز عليك. كساب سيت تما راه حتى تخسر عليه حتى تكاسكي عليه بزايد. وبالنسبه باشار هذاك اللي داير الحمار حيوان. كيف قلت لكم موتور كبير تكاسكي عليه بزايد. الا ما كنتيش ضارب حسابك لهادشي كامل حاول تفكر مزيان واش عندك واحد الميزانيه ديال 1000 درهم تقريبا في الشهر للموتور، ساشون كو لاسيغونس ماشي بحال موتور صغير راه تقدر دير ليه لاسيغونس من 700 درهم حتى الماكسيموم 1400. موتور كبير راه تتبدا من 2500 درهم حتى 3000 درهم. شحال ولاد العباد يا الكازا السوق ديالهم ديال بيان سور. لي بوين فور ديال موتور كبير سي عندك واحد
لاكسيسيبيليتي نقولوا المغرب كامل، يعني اش قالت لك بغيتي ديماري وتزيد تديماري وتزيد، ماشي بقاش عندك مشكل في السفر، ساشون كو خاص توجد مزيان للسفر. غادي ندير ان شاء الله شي فيديو على قبل ما تسافر اشنو خاصك توجد، شنو خاصك تفيريفي والحماق كامل. ساشون كو السفر يمكن لك تسافر بموتور 80 110 تقدر تسافر به، ولكن ما غاديش تمشي بالزربه، ما يمكن لكش تدخل لوطوغوت، مي تقدر تستمتع بالاجواء ديال السفر. سو بالنسبه لهذا الفيديو غادي تكون غير صغيره، سيتادي غادي نقول هاد لي بوين اللي قلت هنايا. الا نسيت شي حاجه راه نزيدها في الكومونتير، ولا كان عندكم شي اسئله واحد اخرين ما تحتاجوش تبخلوا على نفوسكم، سولوا، وإلا كنت عارف الحاجه راه بيان سور غادي نجاوب عليها سون اوكان بروبليم. سو من هاد الاجواء غادي نقول لكم تهلاو في راسكم الخوت، ما تنساوش ابوناو وتبارطاجيو الفيديو الى عجبتكم، وإلا عندكم شي موضوع شي سؤال شي اشكاليه ما عارفينهاش غير قولوها في كومونتير وندير ان شاء الله عليها فيديو. يلا تهلاو في راسكم، كنشوفكم. You show, you know